السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد من قناتكم ساكسيس كيز مفاتيح النجاح. معكم إبراهيم الجمالي، انجينيور اون الكتريسيتي. إذا إن شاء الله تعالى تتمة الفيديوهات ديالنا حول implantation d'électricité sur en utilisant l'outil AutoCAD. ندوزو دابا لي بريز. دونك نمشيو ناكتيفيو السيركوي الثانية، circuit prise de courant. Donc خلينا بالبلو. فوالا دونك هنايا مثلا ندير مثلا هذا ديبار، هذا ديبار. دونك هادو كاملين في ديبار، نجمع هذا تا هو. دونك ديبار الاولاني، دونك شحال عندي ان في لي نورم اون نو با ديباسي مثلا 6 بريز. داكوغ كنقدروا نمشيو حتى ل 8 6 بريز، ما اون نو با ديباسي 6 بريز في دونك في الديبار. ça marche. نقدروا نزيدو حتى هذا معاه. و انفورماسيون بريزيوس بير ما كيكونسوميش بزاف. دونك عندي 1 2 3 4 5 6 7 مزيان. ديبار مزيان. نجيو هنا مثلا ندير هنايا ديبار، كما قلت لكم لي بريزيوس بير راه غير 12 فولت، يكونسومي والو. نزوم هاد 3 4 5 6 صافي. دونك عندي انا هنايا جوج ديبارات، والديبار ديال الفونتيلو كونفيكتور. دونك نجيبو نحطو هنا، نحطو واحد هنا. نقدر نزيدها في لي سيركوي، في السيركوي ديال بريز دو كورون. دونك هي مشات ليا السيركوي ديال بريز دو كورون. نقدر نشونجي حتى هادي، ندير لها الكولور بلو. دونك نشونجي لي ديبار بكولور اخر، SPL. مثلا هنا غندير بريز دو كورون ديبار الاولاني، بريز دو كورون 01 ولا بي 01. الكابل اون جينيرال ديال لي بريز دو كورون راه غيدوز 2.5 الا ما كانتش لا ديستونس كبيره. ديامتر غيدوز ليا في 16. إلا مبانش ليكم سولوني فيه، حطوا لي كومونتير غنجاوبكم. دونك ندوزو للديبار الثاني هو هذا. دونك SPL prise 2 départ 2. فوالا ونزيد ديبار الاخر اطونت كليم. اجي اوبليي باش نقول لكم راه في الاول البلون الاولاني بلون ارشي خصنا نديرو فيه ان كالك بوحدو ونغيدويه ونفرويه باش نخدم على خاطرش ما تسوبريمي ليا حتى حاجه. دونك سمحوا لي ما درتش هاد القضيه.
هنايا نجي ندير اتونش كليم عليم الفيسي مونتي لو كونفيكتور. صافي هنا كيبان ليا انني ساليت هاد البلان ديال ندوزو لهنايا سي لا ميم شوز. دونك هادشي راه غيبدا يتعاود كما كتلاحظوا. دونك نجي دونك هاد البريز خصني نشونجي لا كولور circuit des prises. كتعطل شويه في الاول ولكن ابخي ملي كتقاد الامور ديالك ميبقاوش تلقى مشاكل. دونك دغيا تقدر تزربي على بروجي. انا وليت كنزربي شويه باش ما تملوش معايا. ديبار الثاني دونك قلنا هذا بريزا ديجا بريز كوموندي او ديجا كوموندي انايا مع لي سوسبونس لي كاينين هنا. دونك هذا تا هو ديبار. فوالا دونك نكوبي دونك الديبار الاولاني قلنا هو هذا. الديبار الثاني هو هذا. درت الديبار الثالث هو هذا. دونك 1 2 1 2 3. دونك هذا 2 دونك هنايا 3. هنايا قلنا عليم في لو كونفيكتور. دونك نديرو هنايا شونجيو لا كولور شويه الخدمه نقيه سبيال. فوالا دونك نرجعو ليكليراج سيركوي éclairage. شونجيو لا كولور هو ديجا مشونجي. دونك نكملو كما قلتلك هذا غنزيدو غير باش نمشيو سويفون داكشي اللي عندنا في كانيكو باش ميدوخوش الدراري. دونك هذا استيماتيف سمحولي ماشي هادشي غنديرو سويفون لي زيتود هاد لي سبوت حطيتهم. هاد لي سبوت ديجا جانا ابخي ان بلون ديكوراتريس اللي عطاتنا هاد البلون زادنا فيه هاد لي سبوت. بوزيسيون كيكونو سون كالكولي. شوف هنا كنحط تقول هادو راه elle travaille pas suivant les normes, non. Donc هنايا ça marche. دونك هنا اللي كنا بريز كوموندي غنديرو من هنا غنشدو بالإكليراج ندوز بالدو 5. يعني خصني نجي هنا ونحيدو البلان ديال الإكليراج نحيدو من هنا البلان دي بريز خصني نحيد هاد الديبار هذا وغيتشد مع الإكليراج. غنجي ميم شوز إيسي ها هو ديجا أنا شادو من هنايا. دونك نحط لي ديبار ديالي إكليراج 1 إكليراج 2 إكليراج 3. دونك إكليراج 1 درنا إكليراج 1 في الطواليت ça marche. Donc éclairage 1, éclairage 2, au moins les suspenses.
إكليراج 3 هو الأولاني. دونك باش ندير لي شانت شونجي لا كولور ولا نخدم غير بحال هكا من بعد شونجي ماشي مشكل. دونك قلنا هنا ديبار واحد، قلنا هذا مع هذا ديبار واحد وهذا ديبار. دونك شونجي هنايا، دونك ندير لاشان ديالي وهاد لاشان ديالي نتاهي صافي. دونك قلنا إكليراج 1 إكليراج 2 إكليراج 3 وهذا إكليراج 2. دونك نقاد لاغك ديالي إسبيال SPL, SPL, c'est la même chose. أنا نكون ساليت هاد ديبار تا هو هاد الكليراج. دونك ندوزو لهاد ديبار هذا، ندوزو البلان ديال لي سويت، بلان ديال السويت تا هو سي لا ميم شوز. دونك خدامين على ليكليراج نكملو على ليكليراج. دونك لي سبوت لي عندنا نشانتيو بعدا هاد لي دو سسبونس، نشانتيو هادو تا هما. Donc c'est la même chose ici. Donc même chose ici. دونك هنا راه تكون واحد الشعلة ديال فيوز، هادي اللي هنا غتكون تاهي سي لا ميم شوز غتكون هنا. غير لي سبوت راه جو بونس انا تزادت وحدة هنا وحدة هنايا. سمحولي هاد الحطة اللي كنحط راه ماشي هي هاديك، غير بوغ نو با بيردر دو طون درت هاد الخدمة وصافي. نفرويي باش تجيني ساهلة. دونك كوبيي ونديبلاسي غتكون بحال هنايا. فوالا دونك ارك، فوالا دونك هذا غنديرو في الديبار، هذا غيكون شاد معاه باش نوبتيميزي، وهذا غنديرو في الديبار. هنايا خصني لي سبوت، جاني ابخي ان بلان مي سمحولي زربيت لكم على هادي، وليت كنزربي شوية. سبيال دونك شعلة وحدة ديال هاد لي، دونك غنجي نطفيها من هنا. صافي سا مارش. دونك الشعلة هادي كل وحدة الشعلة ديالها. دونك هنايا هادي عندي جوج شعلات تا هما.
ديال هنا وواحدة ديال هنايا. سي لا ميم شوز إيسي، وحدة ديال هنا، وحدة تكون ديال هنايا. فوالا دونك هادشي باين. دونك هنايا عندي فايفيان ديال هادا، ونجي نطفي من هنا بوطون بوسوار ماستر سويتش على كلشي. هادي بلوك سكور نديرها. الوغ دابا نبداو لي ديبار ديالنا. دونك كالعادة دونك ندير هنا ديبار، ندير هنا ديبار، ندير هنايا ديبار جوج، هنا ثلاثة، هنا 4 ديبارات ديال الكليراج. دونك نشونجي لا كولور حتى من بعد نشونجي لا كولور. دونك كيما قلتلك هنا غندير ديبار، دونك عندي ديبار هنايا، عندي ديبار هنايا، عندي ديبار هنايا. هنايا نسيت واحد لا ليزون، عندي ديبار هنايا، نسيت واحد لا ليزون هنايا. دونك لا كولور، دونك هنايا دونك عندي هنا ديبار، دونك نبداو. دونك الديبار الاولاني ديبار الثاني، ديبار الثالث، دونك الرابع، الخامس. دونك السويت كبيرة شوية، فيها 5 ديبارات. دونك ندوزو لي سيركوي ديال لي بريز، لي سيركوي ديال لي بريز. C'est la même chose ici. Donc départ, juste 4. Donc هادو هما نديرو في départ. Donc départ هادي تا هو نديرو في départ. فوالا دونك عندك 3 4 5. هادو تا هما نديرو في départ. بريز كوموندي ديجا كيكون عندك ليراج. هذا شنتي من هذا. دونك نحط دابا لي زيتيكات. دونك قلنا الديبار الاولاني، ديبار ديال بي سي، ديبار الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. انا كيبان ليا مثلا في ام سي نديرهم بجوج في ديبار واحد. علاش غندير بحال هنا كتكون لا بيسونس صغيره، فهمتي؟ بحال هنا اوبتيميزي. علاش ندير جوج ديبارات؟ دونك اوبتيميزي فيزيبل
دونك باغ اكزومبل فيزيبل مثلا دونك تيجي فيزيبل مثلا عندي هاد لي سويت هادي 35 درهم الوحده دونك 300 درهم ماشي بزاف ولكن كوميم داكوغ. دونك نمشي ندير ارك ونشانتيهم بجوج ندير بلاصي هنايا دونك ندير لا ليزون دابا SPL ندير لا ليزون ici ندير لا ليزون ici ندير لا ليزون هنايا كذلك ندير لا ليزون هنايا دونك نبدا نعمر هنا الين دونك قلنا الين كلينيك الين كلين الين بيسي ندير الكونفيكتور دونك هنا قلنا بريز 1 هنا بريز 2 دونك هنا بريز 3 هنا بريز 4 دونك ربعت لي دي بارامتر دونك هنا غنكون ساليت لامبلونطاسيون ديال لي واحد دونك غنكون ساليت لامبلونطاسيون ديال ليكليراج مع لي بريز ديال لي شومبر ديالي افيك لا ليجوند المسائل ديالي. هنايا كما كتشوفوا هذه الكارتوش دونك الكارتوش هنا كيكون ديجا عندي من عند الاركيتكت لو بيرو ديتود كاين مثلا بروغرام سميتو بروجي ميتر دوفراج الاركيتكت بيرو ديتود بيرو دو كونترول كتزيد لونتربريز نتايا ديالك اللي انت خدام فيها دونك كتزيد لونتربريز ديالك ياك دير اونتربريز ياك اونتربريز وكدير اللوغو ديالك هنا مع لادريس بلون مثلا توين مثلا كورون فور ديستريبيسيون éclairage prise de courant دونك كدير بلون اكزي دونك حنا في بلون ديكزي كدير لا دات كدير بلون اكزيكيسيون دير مثلا هنايا بلون اكزيكيسيون فيريفي دونك لي سيني مثلا باغ ديسيني باغ اكزومبل باغ مثلا ابراهيم جمالي ياك كتجي كتعمره مثلا ابراهيم جمالي و فيريفي باغ اكزومبل باغ مثلا محمد مثلا داكوغ دونك لا دات كدير لا دات دوجوردي مثلا لو 1 2 2021 كدير لانديس ديالك كدير لانديس تا هو كاين لانديس دونك انديس تادير لانديس مثلا مثلا كانت شي موديفيكاسيون عند البيرو ديتود 01 2 2021 كانت شي موديفيكاسيون عند البيرو كدير انديس بيو تموديفي داكشي اللي طلب من داك البيرو ديتود هنا كتعاود لي بلون كاملين ديالك دونك عندك بلان ديكليراج لي بريز ديال كينغ بلان ديكليراج لي بريز ديال توين بلان ديكليراج لي بريز ديال سويت. هنايا غادي نكون ساليت الفيديو ديالي دونك نتمناو تكونوا استفدتوا سيرتو الناس لي ديبيطون اللي باغيين يميتريزيو دونك شويه دونك اللي باغيين يميتريزيو لوتوكاد و بالنسبه لي زيليكتريسيان دونك ما تنساوش تابوناو ديروا جيم وتبارطاجيو باش تعمل فائده وهكا يستفد الجميع اي سيرتو لي ديبيطون سيرتو لي لوريا لي زانجينيور اللي غيخدموا في دي بيرو ديتود لي تكنيسيان اكسيتيرا دونك هنايا ساليت وصلت للنهايه ديال هذا الفيديو نتمنى من ربي ينال الاعجاب ديالكم كان دي كيسيون سولوني مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.